السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم معايا على القناة. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. كيف ما شفتوا معايا جبت لكم واحد التشكيلة زوينة رائعة ديال العطور، كاين عطور رجالية ونسائيه، فكنتمنى تتبعوا معايا ولا تشاهدوا معايا الفيديو كامل. كذلك اللي جات على خاطركم الله يجازيكم بخير، خليو لي واحد اللايك واشتراك في القناة، تعليق زوين، الله يجازيكم بخير. وكيف ما قلت لكم عندي تشكيله زوينة بزاف ديال العطور، يعني للرجال والنساء. اللي بغات تدي شي cadeau لشي حد عزيز عليها، الوالدة، الوالد، الخوت، الحباب، يعني حنا يعني كنسافروا في هذه العطلة هذه، كنبغيو نديو معنا شي حاجة للاهل والاحباب ديالنا. يعني هذا عرض زوين بزاف، اثمنه جد مناسبة. غادي نخلي لكم يعني الرابط ديال المتجر في اول تعليق مثبت ان شاء الله، ودخلوا مرحبا بكم المتجر وغادي تلقاو فيه ان شاء الله عروض زوينة بزاف. فكيف ما شفتوا معايا عندي تشكيله كما قلت لكم، عندي هاد الرغبة اللي دايرة ضجه زوينة بزاف، كيكون معها حتى البخاخ اللي يعني كتستعملي هكا يعني تعطري به الجو، زوين بزاف. كذلك عندي فخر اللطافه اللي يعني ريحتها مميزة وزوينه بزاف. عندي اميره العرب، كاين بزاف ديال العطور اللي غادي تعجبكم ان شاء الله. يعني كاين اللي كتعجبو الريحة اللي كتكون قاصحة كما كنقولوا شوية، وكاين اللي كتعجبها الريحة كتكون خفيفة. فغادي تلقاي ان شاء الله في المتجر داكشي كاع اللي كتبغي باذن الله تعالى. وكذلك الاثمنه يعني في المتناول. هذا العطر هذا اللي شاده في يدي ريحته زوينة بزاف، ريحه يعني هادئة، ريحه ماشي ديك الريحة المجهده، ريحه زوينة. وحتى l'emballage ديالها زوين، يعني نقدروا نحطوها حتى زينة، تقدري تدي cadeau يعني للزوج ديالك، تاخدي زوج، وحده ليك وحده للزوج ديالك. يعني كاين كما قلت لكم تشكيله زوينة بزاف. هاد عود السلام حتى هو زوين. هاد العطور كيف ما شفتوا معايا كاين عطور شرقية وكاين عطور اوروبية. هاد التشكيلة اللي شفتوا معايا هذه راه يعني غنية على التعريف، فيها حتى هي عطور زوينة بزاف. كما شفتوا معايا هاد العطر حتى هو مميز. هذه اللي يلا حطيت حتى هي ريحتها فنه، انا راه كلهم يعني دزت عليهم وشميت الريحة ديالهم ما شاء الله. يعني ريحه كما كنقولوا عطر كينستك في الاخر، وكما كتكرهيش يكونوا عندك كاملين. هاد العطر هذا ديال الرجال زوين حتى هو بزاف. وكيف ما قلت لكم عندي تشكيله ما شاء الله. هاد الرويحه حتى هي زوينة، هاد العطر هذا منظر وشيك وريحته حتى هي زوينة. هاد العطور كما شفتوا معايا كما قلت لكم هذه عطور شرقية مخلطه، يعني كاين حتى شرقية وكاين اوروبية. فمرحبا بكم مرة اخرى ان شاء الله. كنقول لكم الله يخليكم، الله يجازيكم، الله يجازيكم بخير. الا جات على خاطركم ما تبخلوش عليا باللايك وبالاشتراك في القناة وبتفعيل الجرس باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد. كنضرب لكم ان شاء الله موعد في فيديو قادم بحول الله. وكنقول لكم مع السلامة، وخليتكم ان شاء الله مع يعني الصور اللي غادي تشوفوا فيها مازال تشكيلات زوينين بزاف. الله.